السلام عليكم ورحمة الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة دايما يا رب. زي ما انتوا شايفين ده شكل كده فراخ كنت عاملاها، طعمها حلو قوي. عاملاها بدبس الرمان، طريقة جديدة وحاجة مختلفة تغيري في طعم الأكل. هنبدأ بقى مقاديرنا. وطبعا بالنسبة للناس اللي لسه مشتركتش في القناة، أتمنى ان هم يشتركوا ويفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو لو عجبكم. بصوا بقى، عندي هنا الكمية اللي عندي اللي انا هعملها دي تكفي فرختين. تمام. عايزة تعملي فرخة واحدة هتعملي نص الكمية اللي انا هعملها. عندي هنا طبعا قلنا فرختين مثلا هنعمل كمية. عندي هنا فلفل اخضر زي ما انتوا شايفين، هنعمل حوالي 4 قرون شطة، او لو مفيش شطة هتعملي 2 فلفل كبير. وعندي ملح وورق لورا، وطبعا عندي البصل. هنضرب 5 بصلات كبار، يا اما تضربيهم في الكبة تعملوهم في الكبة، يا اما تعملوهم في الخلاط لو مش عندك كبة، وتحط عليهم شوية مية عشان ينضربوا معاك كويس. طبعا عايزين ضرب خشن مش عايزين ضرب ناعم، يعني تكون البصل خشن زي ما انت شايفة شكله. تمام. هنعمل ايه؟ هنجيب صينية كبيرة اللي احنا هنعمل فيها الفراخ، وهنحط فيها البصل. وبعد ما نحط البصل هنحط عليه الشطة او الفلفل الاخضر. قلنا لو شطة يبقى 4 قرون شطة متقطعين، ولو فلفل يبقى 2 فلفل كبير. تمام. قطعنا حطينا هنا الفلفل وحط الشطة قصدي، وحطينا البصل. وهحط بقى دبس الرمان. دبس الرمان حوالي مثلا ايه، 3 معالق دبس رمان، 3 معالق كبار. ولو هتعملي فرخة واحدة يعني ممكن تحطي ايه، لو فرخة واحدة ممكن تحط لها معلقتين دبس الرمان. تمام. هنا زي ما انتوا شايفين، حطيت بصل، حطيت شطة خضراء، حطيت الدبس الرمان، حطيت ملح وحطيت ورق لورا. وهحط شوية فلفل اسود، وهحط شوية زيت بس، مش هحط توابل اكتر من كده، يعني هي طعمها كده هيبقى حكاية لوحده، مش محتاجة توابل اكتر من كده. تمام. هقلب بقى كل الحاجات اللي هي المكونات اللي انا حطيتها على بعض دي. وزي ما انتم شايفين هنا بحط الزيت، شوية زيت كده. تمام. بعد بقى ما خلصت كل الحاجات دي هعمل ايه؟ هجيب بقى الفراخ. ماشي. طبعا هنا حطيت الزيت وهقلبه الاول مع كل المكونات. هجيب الفراخ لما تيجي تحطيها طبعا بتغسليها كويس قوي. لما بتيجي تحطيها في صينية، المفروض ان انتي بتحطيها اللحم هو اللي تحت، يعني زي ما انتوا شايفين أنا قلبت الورك قدامكم اهو. وهحط هنا، حطيت اللحم هو اللي تحت عشان يستوي اسرع. ما احطش العظم زي ما انتوا شايفين، هعملها بالشكل ده لفوق. خلي اللحم تحت والعظم هو ايه اللي فوق، عشان يستوي اسرع وياخد من طعم التتبيلة. طبعا التتبيلة دي او صينية الفراخ اللي هي بدبس الرمان دي، انا مش هسيبها تتبل ولا حاجة، انا هعملها على طول على البوتاجاز. حطيت كمية الفراخ كلها اللي عندي. تمام. وباخد من التتبيله واحط على الفراخ من فوق زي ما انتوا شايفين شكلها كده. وزعت على الفراخ كلها من فوق. بس كده، مش هسيبها تتبل ولا حاجه، هي طعمها هيبقى لذيذ جدا، وهتشوفوا ان شاء الله لما تجربوها من غير تتبيل ومن غير اي حاجه. انا هاخدها كده على البوتاجاز على طول، احطها على البوتاجاز. بتحطيها على نار عاليه تغلي شويه، بعد كده بتهدي عليها النار، وبعد كده لما الفراخ بتبدا تستوي بتقلبيها الناحيه التانية. ده شكل الفراخ بعد ما سويتها على البوتاجاز، استوت وانتي بتشوفي طبعا الفراخ لما بتلاقيها استوت. تمام كده. ببدأ اخد من الصوص بتاعها اللي هو تحت ده، اللي هو البصل بدبس الرمان بالشطة بالحاجات اللي تحت. بتاخديها، وطبعا بتكوني قلبت بقى الفراخ على الناحية التانية، وتبدأي تحطي على الفراخ من فوق عشان تدخليها الفرن تحت الشواية. الفراخ مستوية وزي الفل، يدوب بس هندخلها تاخد لون ويكون بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. هنا الفراخ بعد ما دخلتها اخدت لون تحت الشواية، وزي ما قلنا انتي بتاخدي من الصوص تحطي على الفراخ قبل ما تدخليها تحت الشواية عشان تاخد طعم وشكل حلو جدا. فطعمها زي ما انتوا شايفين، طعمها قصدي شكلها زي ما انتوا شايفين شكلها حلو. تفتح طبعا نفس، حلوة جدا لو عملتيها مع رز ابيض او عيش تبقى تحفة. بالهنا والشفا لأي حد يجربها. وطبعا كل واحد ما بيعرف معلومة جديدة أو حاجة جديدة وبيجربها، بعملها لكم فيديو عشان كمان انتوا تستفيدوا معايا. فزي أنا ما بعمل حاجات وبلاقي طعمها حلو، فأنا كمان بحب أفيدكم معايا بيها. فأتمنى إن شاء الله إن وصفة النهاردة تكون عجبتكم. وده كده شكلها بعد ما قدمتها في الطبق. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم وتجربوها وتغيروا في الاكل بطريقه جديده، تجربوا دبس الرمان مع الفراخ طعمها حلو قوي. وان شاء الله تعجبكم باذن الله لكل حد يجربها. ما تنسوش بقى الاشتراك واللايك، وتعمل فعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم اي فيديو جديد انا بعمله. ويا رب اتمنى كده ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. وهسيبكم بقى تستمتعوا بالشكل الحلو ده. زي ما انتم شايفين شكلها في التقديم شكلها حلو جدا. وطبعا الصوص بتاعها بنحطه في طبق كده وناكله برضو مع الرز او العيش، بيبقى طعمه حلو قوي.
ومع ألف سلامة.